Yeah. ضلمة. شوف الحاج واجيلك جوا.
لا يا بابا السلام عليكم. ini waktu dah hari jokin no ini waktu hello how are you you want food after I wait you سعيدة بس خلي بالك سعيدة Allora il governo ha dato un permesso per queste persone. لا عليه الصلاة والسلام اسكت خلاص بقول له بحس ان النبي اسكت كل واحد يقول ان شاء الله بعد عد ياكل ايوه ايوه ابو جابر خش على الجيبه نرجع لايام ما فيش ولا تعبان عايزين نعيش ايوه كده برضه بيركب نفس العربيه A veces el alemán, a veces el inglés. الله بعد انزل لتحت هنا
Pizza bene, amico.